السلام عليكم واهلا بكم، نتمنى كل تكونوا بخير ومتهنيين. نحب نرحب بالمشتركات اللي دخلتوا معايا جدد والقدم، راكم خواتاتي وربي لي يعلم. la vidéo تاع اليوم حطيت لكم la vidéo اللي قبل، قلتوا لي partager معنا هكا تاع توفير ولا تدبير ولا، جبت لكم اليوم اكيد ما يكون غير خاطركم. ونقولوا بسم الله وما نساوش الصلاة والسلام على رسول الله ونروحوا la vidéo تاعنا. اللي مازالت ما اشتركتش نقول لك اشتركي، اللي مازالت ما دارتليش هذاك ال j'aime نقول لك ديري لي هذاك ال j'aime الحلو، الله يحلي ايامكم ويزهيها لكم، ربي يرزقني ويرزقكم. اليوم تاع الحصاله تاع العيد الاضحى راح نعطيكم طريقتي انا في التوفير والتدبير. انايا شوفوا صدقوني البنات معتمدة على الحصاله، لا بيت الخزين لا والو، انا معتمدة دراهمي يتخباو، يعني ما نديرش، يعني ماشي يعني contre يعني بيت الخزين ولا حاجة، لكن انا كل واحد يعني وطريقته، كل واحد وعقليته. انا نحب يعني نفضل الحصاله احسن، يعني دراهمك تفضل يتخباو خير، كما يقولوا خاوتنا المصريين، يعني قرشك الابيض ليومك الاسود. ان شاء الله يا ربي ما يجيكم يوم اسود، ان شاء الله يا ربي ابيض على ابيض. نحلها قدامكم يا البنات وتشوفوها. هذه حصالتي تاع العيد الاضحى، راني بديتها من قبل يا البنات، قداش وانا نحط فيها، وهذه تحدي تاع 200 الف تاع 200 mille. راهي شوفوا نقول لكم دوك راهي في يعني راهي من الصيف وانا يا البنات كل ما نخدم هكا commande نحي نخبي بال pièce تاع 200 الف. على بالي بلي عيد الاضحى يعني ربي يوصلوا لينا بخير، فيها كما يقولوها هو ضربه تاع دراهم، mais يعني انا خبيت الشيء اللي قدرت عليه. نقول لكم نحط فيها هكا 100 mille ولا نحط فيها الصرف. هذه مانيش من تاع عيد الاضحى، خليتها غير 200 الف. كل ما نخدم هكا يعني خدمة، أنا نخدم حلويات، كل ما نخدم يا البنات نحط هكا نحوز هكا 200 ألف نحطها، يعني كل ما نخدم نحط 200 ساعة 400، يعني كل ساعة و la commande اللي كيفاه يعني حكمتها. كاينه اللي نحط 400، كاينه اللي نحط 200. المهم درت لها التحدي تاع يا البنات 200 ألف، وباستعماد فتحتها درك معاكم قبل عيد الاضحى باه نقول لكم يا البنات يعني الحالة ومازال، يعني اللي تعود عندها يعني هكا المدخول ولا حاجة، نقول لكم يعني الحال مازال، حتى ولو كان يكون شي غالي انا خبيت الشي اللي قدرت عليه. لو لا قدرت هاني شريت، ولا ما قدرتش نشريها كما يقولوها نشوف كيفاه ندير، المهم نسكت وليداتي وخلاص. هذه بالنسبة كيما يقولوها اللي كي حالتي منها مرا منها راجل، وانتم تاني حتى اللي عندها راجل، انا كما يقولوها زوج متوفي ربي يرحمه ويرحم جميع اموات المسلمين، لكن نتوما يا البنات حتى يعني اللي عندها الزوج ولا حاجة كي تخديري هكا الحصاله، يعني حتى يعني الخدامات كي ديري الحصاله وتخبي وتعاوني زوجك، يعني ما كان حتى مشكل بيناتكم، راهو كيما يقولوها جيب واحد ودار وحده، يعني ما كانش بيناتكم فرق. يعني انا لو كان كملت يعني الشهرين هادو هاني ما زلت نحط فيها، لكن البنات باه نقول لكم باكون نعت لكم لخواتاتي اللي يطلبوا مني نقول لكم ما يكون غير خاطركم، يعني انا معتمدة شوفوا في هكا في حياتي معتمدة الحصاله. الحصاله اللي نفعتني بزاف، ما نقول لكم لا بيت الخزين، ما نقول لكم لا خبيت زيت لا خبيت لوبيا لا خبيت حمص، هادوك اللي يخبيو يعني مع احتراماتي يعني هذيك كيما يقولوها يعني هذيك حرية شخصية، لكن انا نفضل نخبيهم دراهم ويعجبوني كي يعودوا دراهم، صدقوني كي يعودوا دراهم يجيوني يشوفوا ما كان لها les commentaires خواتاتي على بيت الخزين ولا حاجة، والله كل وحده وحره في حياتها، لكن نفضل ما نروي داري ما والو، نخبيهم هكا فلوس احسن. كي يعودوا كاينين، كي يعودوا ما كانش لا غالب خواتاتي. قلت لكم راني لميتهم يا البنات هادو كيما نقولوها دركا راني من والله يا البنات يعني كيف نقول لكم يحسن العون تاعنا ويحسن عون الضعيف ويحسن، لكن بالشي اللي يقدر الانسان. قلت قادرة ب100 ألف تحطي 100 ألف، قادرة 20 ألف تحطي 20 ألف، قادرة 200 ألف تحطي 200 ألف. انا هادي علاه راني عندي على بالك راني عندي قناة اخرى يا البنات، راني مدايره الحصاله تاع الصرف تاع كيما يقولوها تاع الشيء اللي قدرت عليه، ولو كان 5000 نخبيها، لكن هذه درتها باستعماد للعيد الاضحى ان شاء الله يا ربي ربي يوصلوا علينا، لانه على بالكم دوكا بعديتك ها. هاو خرجنا يعني من سيدنا رمضان، ربي يتقبل بك صيامنا وقيامنا. على بالكم نفتح هكا نلقى les lives تاع الكباش وداك حتى دير لي الخلعة صدقوني دير لي الخلعة، نقولها يعني بالك اني ما لميتش بالك هذاك. المهم البنات الشيء اللي قدرتوا عليه يعني من الافضل هكا، يعني اللي تعود كي حالتي هاي هكا، ما تقعديش تشوفي حتى الواحد. حتى سيدي قدرتي تشري كبش، تقدري تشري الكبش وعاد بشلاغمو، ما تقدريش تشري لحم لوليداتكم ما يقعدوش يشوفوا. يعني هذه لي يعني نشري ولو كان اللحم وما يقعدوش يشوفوا وليداتي، ولا تعاوني الزوج ولا يعني تاني ما فيهاش مشكل. دوكا هاد البنات هاني حسبتهم، شوفوا كل بالمليون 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 قداه لقيت في الحصاله تاعي، لقيت 5 ملايين، لقيت 5 ملايين. 5 ملايين هادي كون جيت انا يعني هكا كيما نقولوها مكفيه وكل شيء، دوك نروح نشريها حاجة تاع ذهب ولا حاجة. لكن انا دوك الغالب انايا كيما يقولوها، واي زوجه يعني واي ام اولاد على بالي عندها الاولويات ولادها قبل، يعني وليداتك قرايتهم les cours، يعني يحسن الانسان العون وخلاص. قلت لكم هاني لقيت فيها 5 ملايين، لو كان خليتها يعني زادت الشهرين هادو قادرة نوصل حتى يعني 8 ملايين 9 ولا نوصل لهم بربي ان شاء الله. لكن انا حليتها على جالكم، بصح دوك ندير سقاطه اخرى، يعني وحده ت récupérer وحده بالطريقة هذه. ما تطيحيش في العشوائيات وما تصرفيش برك، لان على بالكم الدراهم هكا كيعودوا قدامكم لازمكم تصرفوهم، يعني تسخفوا على حاجة تشريوها، تظهر لكم 100 حاجة ما كانش، 100 باب لازمو يتسد. بصح غمضوا عينيكم خواتاتي حتى على البيبان اللي لازمهم يتسدوا، كون ما يكونش مرض ولا يعني حاجة لازمه ما كان له. يعني الانسان يعرف كيفاه. قلوا من خروجكم، كيفاه تديروا دراهم، قلوا من خروجكم، تخرجوا غير للضروري. على بالكم انا كما دوكا ملي خرج علينا سيدنا رمضان، على بالكم خرجت غير الا خفرت لميمتي وجيت روحت، يعني ما نخرج ما والو البنات. علاش هاربه من الخريج؟ راني نكمل في هذيك الشيء القضية اللي عندي تاع رمضان، تاع هذوك اللي قضيتهم من قبل في رمضان، وزدت قضيت شوية نقولوا في رمضان الشيء اللي خاصني راني نكمل فيهم ورحمة ربي. يعني ما خرجت ما والو، الشيء اللي كان كلوه تاكلوا، ديروا المقارون، ديروا اللوبيا، ديروا عادة ريمه العادة القديمة، يعني هكا باش تقدروا ديروا يعني توفقوا بين هكا كيف نقول لكم. جينا الموسم في وجهنا ولا جينا نقولوا الدخول المدرسي كلشي، لازم الانسان يدير pause في مصروفه، لازم يدير هكا pause في مصروفه باه تعرفي كيفاه تمشي وباه تعاودي حساباتك، تشوفي فاه ضيعتي فاه ما ضيعتيش. انا واش عندي يا البنات؟ عندي الدخول المدرسي، عندي سيدنا رمضان، عندي العيد الصغير، العيد الكبير، هادو لازمني ندير لهم السقاطه، هادو الحصاله لازمني نديرها لهم يا البنات. شي الاخر هاو كما يقولوا هاو على ربي سبحانه، ربي هو الرزاق وربي هو داك، لكن يعني ثاني حسن التدبير، ثاني حسن التدبير وقلة التبذير، هادو ثاني على بالكم هادو يخليوك ديري الفرنك على الفرنك حتى وبالقليله، المهم ديري الفرنك على الفرنك. هادي قلت لكم الحصاله تاع 200,000، وباذن الله نزيد ن partager معكم حصالات الاخرين. لكن هذه علاه درتها باستعمال كان 200,000 على جال العيد يعني الكبير، وقلت لا قدرت هاني شريت، ولا لقيتها طالعه في السماء ما راح ينحيو لنا شاعره من شعائر يعني الاسلام. والله العظيم ربي يهدينا ويهديهم برك. ما قدرناش اختي وغاليين، هاك حد ما قال حد نشري شوية لحم لوليداتي وحنا عيدنا وبصحتنا والحمد لله. المهم ما يشوفوا حتى الواحد، انا هذيك هي اللي تهلكني، انهم يشوفوا العباد نخليهمش يشوفوا العباد. وانتم تاني كذلك، يعني بزاف من الزوجات اللي يعني ازواجهم الدخل ضعيف وهي ما تخدمش ولا حاجة، نقول لكم اعتمدوا هذه الطريقة تاع الحصاله يا البنات، راح تخرجوا يعني بنتيجة. يعني هكا 5000 نقولوا حنا ايه 5000 هذيك ما عندها ما دير، بصح دير كي تخبيها فوق بعضها دير 2000 ما عندها ما دير، طيشيها تعطيها لولاد صغار هما بعد يقول لك ما تشريناش، بصح 2000 عند 2000 عند 2000 تولي 10000. دوكا يا بنات دوكا نزيد ندير الحصاله هذه بعديتك، راني شريتها بعديتك ما في يعني كسرت الاخرى، نزيد ندير هذه تاع بنتي تاع العيد، ها دوك نديرها هي، هاي جبدت منها صواردها، دوك نديرها انايا وما نحلهاش. هذه هي البنات اخواتاتي، نتمنى يعجبكم la vidéo تاع اليوم، ونتمنى فتكم ولو بالقليل، ونتمنى ان شاء الله يا ربي يرزق كل محتاج، يرزقني ويرزقكم وكل شيء، ويعطينا يعني العقل يا البنات. العقل زينة، العقل زينة، والله العقل زينة. يعني كي تعودي تعرفي كيفاه تخمي وتدبري راح تلقاي روحك باذن الله، ورايحه يعني باذن الله توصلي. نتمنى فتكم يا البنات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.